بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معنا متابعون الكرام من جديد. يسرنا أن نبدأ معكم دورة مبسطة جديدة للمبتدئين في التقنية الافتراضية، وسوف نخصص هذه الدورة في تعريف وتثبيت وإعداد حزمة VMware vSphere. فقد قمنا في دروس سابقة بشرح ما هي التقنية الافتراضية وكيف تعمل وأهم الأنظمة والبرامج المتوفرة منها، وسوف أقوم بوضع روابط هذه الدروس في خانة وصف هذا الفيديو للرجوع إليها. إذا كنت من المبتدئين في عالم التقنية الافتراضية فنصيحتي لك هو الرجوع إلى هذه الدروس أولا، أو البحث في المصادر الأخرى، وذلك لتكوين فكرة أساسية مبسطة عن هذه التقنية. الآن دعونا نتعرف على محتويات الدورة. سوف تحتوي هذه الدورة إن شاء الله على المحتويات التالية: التعريف بمنصة VMware vSphere، التعريف بنظام ESXi Hypervisor، التعريف بنظام إدارة مزودات الأنظمة الافتراضية VMware vCenter، كيفية تنزيل وتثبيت برنامج VMware Workstation 16، كيفية تنزيل وتثبيت نظام ESXi Hypervisor الافتراضي، كيفية تنزيل وتثبيت نظام الإدارة الأنظمة الافتراضية VMware vCenter. طبعا هذه العناصر الأساسية، وتوجد هناك عناصر فرعية أخرى تتخلل مراحل شرح هذه المحتويات، وسوف نتعرف عليها أثناء سير عملية الشرح. الآن دعونا نبدأ الدورة. سوف نخصص هذا الدرس للتعريف بحزمة VMware vSphere 7.0.2 والفرق بين الvSphere والESXi والvCenter. تعتبر شركة VMware من الشركات الرائدة في عالم التقنية الافتراضية، حيث تقوم بتوفير الكثير من الحلول الذكية المعتمدة في هذا الجانب، ومن أهم هذه الحلول هي أنظمة الهايبرفايزر بمختلف أنواعها، وكذلك أنظمة إدارتها مثل نظام الvCenter، والتي سوف تكون محور حديثنا في هذه الدورة. إن تعدد منتجات الشركة وحلولها يخلق نوعا من الإرباك للكثير من المهتمين بالتقنية الافتراضية من حيث وظيفة كل منتج واستخداماته، ومن بين هذه المنتجات التي تسبب الكثير من الإرباك للمهتمين في حلول هذه الشركة هو VMware vSphere. إذا ما هو VMware vSphere؟ وما الفرق بينه وبين ESXi والvCenter؟ حسنا، دعونا نبدأ أولا بالVMware vSphere. عرفت شركة VMware منصتها الvSphere بأنها النظام الأساسي الرائد الخاص بالمزودات الافتراضية، والذي يوفر أفضل أساس لجميع التطبيقات والخدمات السحابية على المستوى الفردي والأعمال، بالإضافة إلى أنه يساعد في الحصول على أفضل أداء، مما يساعد على رفع كفاءة البنية التحتية والتطبيقات الخاصة بالمؤسسة واستمراريتها. كما يعتبر الvSphere الاسم التجاري لمنصة الأنظمة الافتراضية لشركة VMware، مثل حزمة شركة أودوبي، والتي تحتوي على الكثير من البرامج مثل برنامج الفوتوشوب والأفتر إفكتس وغيرها، والتي يمكن شراؤها عبر تراخيص معينة. ومثال آخر هنا هو حزمة مايكروسوفت أوفيس، والتي تتضمن برامج الوورد والإكسل وغيرها، والتي تعتبر البرامج الأكثر شهرة من بين برامج الحزمة، والتي تأتي كذلك بتراخيص تنظم سياسة شرائها من قبل شركة مايكروسوفت. وكذلك الحال في منصة الvCenter، والتي تتضمن الحلول التالية: ESXi والvCenter وجميع العناصر المرتبطة بهذه الحلول وبعض الأدوات الأخرى، ويشمل ذلك أيضا التراخيص التي تنظم سياسة شراء هذه الحزمة والخصائص والميزات التي يحتويها كل ترخيص. من التعريفات الأخرى التي وجدتها أثناء البحث لإعداد هذا الدرس هي أن الvSphere يمثل جميع المكونات التي تأتي معا لتشكيل منصة VMware للخوادم الافتراضية للمؤسسات، بالإضافة إلى التراخيص التي تنظم سياسة شراء مكونات هذه المنصة والخصائص والميزات التي تأتي مع كل ترخيص. وللتوضيح أكثر دعونا نلقي نظرة على سياسة تراخيص الvSphere 7.0.2. كما تلاحظون معي هذا هو المستند الرئيسي من شركة VMware، والذي يوفر جميع المعلومات اللازمة التي تخص التراخيص في حالة الرغبة في شراء الvSphere 7.0.2. وحسب هذا المستند توجد هناك نسختان رئيسيتان من الvSphere 7.0.2، وهما ستاندرد والانتربرايز بلس، بالإضافة إلى بعض الأدوات والبرامج الأخرى، وكل نسخة من هذه النسخ تأتي بميزات وخصائص معينة تم شرحها بالتفصيل في مستند سياسة التراخيص كما تشاهدون. هذا باختصار شديد تعريف VMware vSphere. الآن دعونا ننتقل إلى المكون الآخر، وهو VMware vSphere ESXi Hypervisor. يعتبر هذا المكون هو الأهم في منصة الvSphere، وعرفت شركة VMware ESXi Hypervisor بأنه منتج مجاني
برنامج يوفر طريقة سهلة للبدء في إنشاء بيئة افتراضية بدون أي تكلفة، ويوفر فقط الإمكانيات الأساسية للبيئة الافتراضية لمحاكاة المزودات الافتراضية وتشغيل الأنظمة والتطبيقات عليها. لكن دعونا نقوم بتعريف ال ESXi Hypervisor بشيء من التفصيل. ال ESXi Hypervisor هو اختصار ل Elastic Sky X. أما حرف ال I فيعني Integrated، ويعتبر ال ESXi من النوع الأول من أنظمة الهايبرفايزر، أي أنه يتم تثبيته وإعداده مباشرة على المزود، ولا يحتاج إلى نظام تشغيل آخر مثل ويندوز أو ماك أو لينكس للعمل، أي أنك تحتاج إلى مزود ونسخة ISO من ESXi Hypervisor على ذاكرة USB، وبعدها تقوم بتثبيت النظام على المزود. وعند انتهاء التثبيت كل ما سوف تراه هو عبارة عن شاشة صفراء تسمى ب DCUI، وهي اختصار ل Direct Console User Interface، وتسمح هذه النافذة بالقيام بمهام الإعدادات الأساسية مثل تغيير إعدادات الشبكة أو إعادة تعيين كلمة المرور وإجراء مهام إصلاح المشاكل وغيرها، كما تسمح بإعادة تشغيل النظام أو إيقاف تشغيله. وسوف نتعرف على جميع هذه المهام بالتفصيل لاحقا. ويمكن إنشاء عدد لا نهائي من الأجهزة الافتراضية أو الفيرتشوال ماشين، حيث أنه لا توجد هناك أي قيود تحد من ذلك، وهذا يعتمد على مصادر المزود المادي ومواصفاته الفنية مثل سعة الذاكرة العشوائية رام أو أجهزة التخزين والمعالجات المتوفرة على المزود. إلا أنه تبقى إمكانيات ال ESXi محدودة من حيث الخصائص والميزات الأخرى التي توفرها التقنية الافتراضية، مثل خاصية ال vMotion والهاي افيلابيليتي والفولت توليرانس وغيرها من الميزات، كما أنه يسمح بإدارة مزود واحد فقط. على سبيل المثال، إذا وجد أكثر من مزود يعمل بهذا النظام فإنه يتم إدارة هذه المزودات بطريقة منفردة، أي أنه لا توجد مركزية لإدارتها. وفي حالة تعطل إحدى هذه المزودات فهذا يعني تعطل جميع الأجهزة الافتراضية، مما يقود أيضا إلى تعطل جميع الأنظمة والتطبيقات التي تعمل عليها. جيد، لقد ذكرنا سابقا أثناء التعريف أنه يمكن إجراء بعض المهام الأساسية من خلال واجهة DCUI. السؤال هنا، كيف يمكن إذن إنشاء الأجهزة الافتراضية أو الفيرتشوال ماشين وإدارتها؟ يمكن ذلك من خلال واجهة مستخدم أخرى تسمى ب Embedded Host Client for ESXi. يتم الوصول إليها من خلال متصفح الإنترنت عن طريق جهاز آخر مرتبط بنفس الشبكة الداخلية بمزود نظام ال ESXi. من خلال هذه الواجهة يمكن أداء الكثير من مهام إدارة المزود، مثل إنشاء أجهزة افتراضية Virtual Machine جديدة وإدارتها أو حذفها، كما يمكن إنشاء قواعد تخزين Data Store لحفظ الأجهزة الافتراضية أو البيانات الأخرى، والكثير من المهام الأخرى والتي سوف نتعرف عليها من خلال سير دروس هذه الدورة. هذا تقريبا ما يخص نظام ال ESXi. الآن نأتي إلى المكون الثالث من مكونات ال VMware vSphere، وهو ال vCenter. إذن ما هو ال vCenter؟ هو عبارة عن نظام إدارة مزودات أنظمة ال ESXi مركزي، والمسؤول عن إدارة جميع مكونات البنية التحتية الخاصة بالتقنية الافتراضية في المؤسسة من خلال لوحة تحكم واحدة. دعونا نبسط هذا التعريف أكثر حتى نفهم المقصود من ذلك. فلنفترض أن مؤسسة تدعى HHG قامت بإنشاء وإعداد مركز بيانات افتراضي، أي قامت باستخدام التقنية الافتراضية. في بداية الأمر كانت هذه المؤسسة صغيرة، لذلك قامت بشراء مزود واحد، وقامت بتثبيت وإعداد نظام ال ESXi Hypervisor على هذا المزود. بعد فترة زمنية قصيرة نمت هذه المؤسسة ورأت أنه يجب عليها إضافة مزودات أخرى حتى تستطيع أن تواكب هذا النمو السريع، لذلك قامت بإضافة عدد 2 من المزودات الجديدة، وتم تثبيت وإعداد نظام ال ESXi Hypervisor على هذه المزودات. طبعا هذا يعني زيادة في عدد الأجهزة الافتراضية أو الفيرتشوال ماشين والأنظمة والتطبيقات المثبتة عليها، لكن إضافة جميع هذه المزودات الجديدة سبب مشكلة، وهي صعوبة إدارة هذه المزودات وجميع الأجهزة الافتراضية فيها. وكما ذكرنا سابقا أن نظام ال ESXi Hypervisor لا يوفر مركزية لإدارة باقي المزودات في البيئة الافتراضية، حيث يجب عليك التوصيل إلى كل مزود كل على حدة في كل مرة تريد إنجاز أي مهمة إدارية عليه. وهنا يأتي دور ال vCenter، حيث يمكن تثبيت وإعداد vCenter في إحدى مزودات البيئة الافتراضية حتى يوفر إدارة مركزية لجميع هذه المزودات ومكونات البيئة الافتراضية. الآن أصبح من الممكن إضافة جميع مزودات أنظمة ال ESXi على نظام الإدارة المركزية vCenter،
وإدارتها جميعا مع جميع عناصرها من مكان واحد. ليس هذا فقط، بل أصبح الآن من الممكن التمتع بالميزات والخصائص الجميلة التي تأتي مع الفي سنتر، مثل ميزة الفي موشن، وهي خاصية نقل الأجهزة الافتراضية الحية بين مزودات البيئة الافتراضية، حيث تسمح هذه الميزة بنقل أي جهاز افتراضي وهو يعمل من مزود إلى آخر في البيئة الافتراضية من دون الحاجة إلى إيقاف نظام التشغيل عليه، ودون أن يتسبب هذا في انقطاع للخدمة التي يوفرها المزود للمستخدمين. ميزة الهاي افيلابيليتي، والتي تساعد على التوفر المستمر للأنظمة والتطبيقات من دون التسبب في انقطاع الخدمات المقدمة. ميزة الفولت توليرانس، والتي تسمح بنقل جميع الأجهزة الافتراضية على مزود ما عند حدوث عطل عليه إلى مزود آخر في البيئة الافتراضية من دون التسبب في انقطاع الخدمة عنه. والكثير من الميزات مثل Storage vMotion، DRS، Storage DRS، وغيرها الكثير، والتي يصعب شرحها جميعا في درس واحد. طبعا سوف نتعرف على جميع هذه الميزات والمصطلحات الخاصة بها لاحقا إن شاء الله. بهذا نأتي إلى نهاية هذا الدرس. أتمنى أنني قد وفقت في توصيل المعلومة بشكل سلس ومفهوم. ألتقي بكم في درس قادم إن شاء الله، والذي سوف نتعرف من خلاله على كيفية تنزيل وتثبيت برنامج VMware Workstation 16. إلى ذلك الوقت لكم مني وافر التحية والاحترام. وإذا أعجبك هذا الفيديو يرجى التكرم بالنقر على زر الإعجاب والاشتراك في القناة والضغط على زر التنبيهات ليصلك كل جديد. دمتم في محبة الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.